بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. ما شاء الله سبحان الله. حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم سبحان الله. وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا. قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. ما شاء الله سبحان الله. والعياذ بالله. اللهم احفظنا من كل ضلال. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها. والعياذ بالله. اللهم احفظنا. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم
سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم ارزقنا. آمين. ما شاء الله. آمين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. الله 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 ما شاء الله. الله. حتى ما شاء الله. الله. آمين. بارك الله فيك. الله. بارك الله في صوتك. الله الله. وقالوا الحمد لله. الحمد لله. ما شاء الله. الحمد لله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. ما شاء الله. الله أكبر ولله هذا الحمد. حق. الله. ما شاء الله. سبحان الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك ما الله. شاء الله ما شاء الله. بارك الله في حياتك وفي عمرك. آمين. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. حفظك الله. ما شاء الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. الله أكبر ولله الحمد. ما شاء الله. بس. بيصيرنا هنا بإحساس ولا ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. الله أكبر. كأننا في مصر. ما شاء الله. ما شاء الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء.
ما شاء الله الله. أكبر. اللهم ارزقنا. آمين. إن شاء الله. وترى الملائكة حافين من حول العرش سبحان الله. كلمة شهد الله وجنة الله. الله العرش. لا إله إلا الله. من حول العرش. وترى الملائكة حافين من حول العرش سبحان الله. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم. ما شاء الله. سبحان الله بحمده. وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. ما شاء الله. جزاك الله. ما شاء الله. ما شاء الله الله. berkata-kata